الناس كل تحب تعاون وهذا شيء يفرح. بعد الحرائق برشا الناس حبت تغرس أشجار في وسط الغابة. أما هل هذا هو الحل الصحيح؟ اليوم الأولوية للعائلات اللي خسرت ديارها، للفلاحين اللي فقدوا مواشيهم، وللناس اللي خسرت مورد رزقها. هذوما لازمنا نقفوا معاهم اليوم قبل أي شيء. أما الغابة خليوها تتنفس، المطر بدات تهبط والطبيعة تعرف كيفاش تداوي روحها. الحرائق كانت وما زالت جزء من الدورة الطبيعية لبعض غاباتنا في تونس وفي المتوسط، وفي برشا حالات نجم تجدد روحها إذا كان عطيناها الوقت الكافي والحماية. الغراسة العشوائية بلاش دراسة وبلاش متابعة تنجم تضر أكثر من اللي تنفع. مش أي شجرة تنجم تعيش في أي بلاصة، ومش أي غراسة تعني إنقاذ الغابة. قبل ما نغرسوا يلزم نراقب ونفهم شنو رجع وحده وشنو يحتاج تدخل. وبعد سنوات من المتابعة إذا لزم الأمر، التشجير لازم يكون بخطة علمية بأشجار محلية في الأماكن الصحيحة وتحت إشراف مختصين. اليوم نعاونوا الإنسان وغدوة نخليه العلم يوجهنا كيفاش نجم نعاونوا الغابة. اصبروا على الغابة، الطبيعة كيف نعطيوها الفرصة تعرف كيفاش تعاود تحيا.